بلال، يعني المشروع الورش ديال اعاده بناء مسجد بلال. تنشوفوا هنا الاشكالية فين كاينه ديال ان الخيوط ديال الضوء انهم تحت الورش وخصهم يتم الحل المشكل ديالهم. الان الورش متاخر لان يجب تدخل المسؤولين شركة رضال والمجلس من اجل حل هذه المعضلة ديال هاد الخيوط، لان ما يمكنش يخدموا ومازال هذا المشكل مطروح. فهل من مجيب؟ كما تشوف خيوط ديال الضوء ايضا ديال الماء. هنا راه تيبان الاخ الرامي راه المشكل سهل، لان هناك الاحبال ديال الكهربائية ديال الضغط البسيط اللي هي تيزود الساكنة، ها هو يتم التحويل ديالو لمنطقه اخرى خارج، يعني في التروطوار اللي كاين ها هو دايز من هنا. وكاين هذا المشكل هذا حتى هو خصو يخرج، لان هنا هاد ديال على ما اظن الماء الصالح الشرب، لا ما تنظنش ديال الماء الصالح، هذا ديال غيكون ديال المياه عادمه branchement. وهنا تتشوف لان ما يمكنش، هادو راه هادو هما les fondations les semelles ديال المسجد اللي غيهزوا المسجد، يعني ما خصش يكون هذا الشيء يكون هنا لتحت ديالو، لان خصو يكون في البلاصة اللي يمكن ليها يدخلوا ليها في اي وقت يوقع شي عطب، ما خصهاش تكون في الداخل ديال البناية. مشكل بسيط جدا هو، يعني تيبان بسيط، خصو التدخل وصافي.